عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس اللي مهتمين وكيقلبوا على الشقق للكراء، اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الشقة للكراء زوينة بزاف ومصلوحه ونظيفه وجاية بواحد الموقع زوين. هي الشقق من شقق اقتصادية تابعه لاقامة السعادة، يعني ديار السعادة، جات تابعه لجماعة الهراويين. غنوريكم هنايا الصالون، انتم كتشوفوا هذا الصالون تبارك الله، الشقة زوينة ومصلوحه ومصبغه جديدة كيف كتشوفوا على السطل ديال الصباغه، انتم كتشوفوا نظيفة. اللي غادي يجي ان شاء الله باغي الكرا غتلقى واحد الشقة نظيفة، والارضيه ديالتها راه فيها جيفليكس، فيها جيفليكس. وهذا الصالون تبارك الله راه كبير، كاينه هذه الجهة وكاينه ال séjour، ال séjour كاين هنايا، الصالون تيسع الا بغيتي تفرشيه. هنايا كاين عندك كتشرجم وفيه ال rideau كتهبطيه. تبارك الله هنايا كاين السوق، كاين السوق حداكم، السوق ديال الحلحال، كاينين المحلات، كاين المدارس الخاصة، المدارس، كاين الروض ديال الاطفال، كاين مساحات خضراء، المتنزه بالنسبة للاطفال وبالنسبة للكبار بغينا نخرجوا. يعني كاين واحد المكان زوين وراقي وفيه الناس يعني كلشي حداك، اللي بغى اللي حدا شي حدا الجامع راه حداكم المسجد، حداكم المحلات باش تقداو، حداكم السوق. انا نوريكم دابا هي الشقة. هذا هو ال séjour هنايا ملي على قبل الباب حكا، وكاين ال syndic، كاين ال syndic، كاين واحد الحراسة، حراسة كتكون حراسة يعني ما تخافيش، كلشي منظم مزيان. نوريكم هنا كاين الحمام اعزكم الله. غنوريكم الغرفة الاخرى، ها هي، هانتو هاد الغرفة ما فيهاش جيفليكس، كاين جيفليكس فقط في الصالون. هانتو كتشوفوا كاين هنا باركو، ها هو تبارك الله. شوفوا البيبان ها هما مصلوح مقاد، غادي تجي تسكني في بلاصة مصلوحه ما غاديش تصلحي فيها، الصباغه يلا باقا جديدة. كاين غرفة اخرى فيها غرفة ديريها الاطفال بغيتي، ولا ديريها غرفة النوم، هاتي راه فيها الجيفليكس، ها هو. شوفوا تبارك الله الصباغه، هانتو تبارك الله شقه زوينة. هانتو الباب ديالها باش تشوفوا، هانتو تبارك الله. يعني ماشي باكو غادي تدخلي ليه، باك النافذة كتكون كبيرة، ها هو. وعندك الغرفة الاخرى هي فيها باكو، هانتو شوفوا. غير هو مع كيكون باكو كيطل على الخارج، ضروري من الاتربه كتكون، هانتو يعني كتسيقي ساهل، باكو ماشي كبير بزاف ولكن زوين عملي. ها هو دايرين فيه مولات هاد الشقة دايرة فيه تبارك الله، دايرة ليها فيه هاد الكرياج على قبل الغبرة وعلى قبل كلشي، تبارك الله مصلوحه صالحاها مزيان. وبغات تكريها، بغات تكريها الناس اللي باغيين الكرا بالمعقول بالعائلات ان شاء الله. هانتو كتشوفوا حتى المنظر اللي كيطلع عليها، منظر زوين يعني ما كيضركش على اشعه الشمس. هانتو تشوفوا من هنايا، هانتو هادي راه الديار ديال السعادة، اقامه السعادة. هانتو ها هو ال rideau، كاين ال rideau تبارك الله راه مصلوحه مقاده. وبالنسبة للثمن ان شاء الله تتواصلوا معنا في الخاص، نعطيكم الرقم التليفون، تواصلوا اللي مهتم يتواصل معنا في الخاص ان شاء الله، نقول لكم الثمن غيكون جد مناسب باذن الله. هانتو دابا غنوريكم نشرح لكم تفصيل الحمام. الحمام كما كتشوفوا بالزليج ديالو الاصلي والصباغه العادية، وكاينه تهوية وبالجاج ديالو كما كتشوف الجاج، صور ها هو الجاج. وهذه خدامه هذه الشعب، وعندها بلاصة ديال ال prise ديالها هنايا، ال prise ديالها lavabo البلاصة ديال ال papier، وهذا راه ديال الوضايه، هاي بالوضايه ديالتها، بالوضايه. خدامه كما كتشوفوا. عندك المكان ديال الطواليت والحمام. الحمام بالنسبة للحمام انا فصلاه باش ما يجيكمش البرد في ايامات البرد، ديما يبقى الهواء داخل. عندكم بلاصة فين تعلقوا فيها حوايجكم، ها، وعندكم جوج بلايص فين ديروا الرشاشه، كاين هاد البلاصة وكاين هاد البلاصة الاخرى كما كتشوفوا. تبارك الله راه مجهزة. كاينه هنايا في الارضية ديال الحمام الماء ملي كيدوز شفتوا نظفوا حتى النظافة كتجيكم ساهله ملي كتبغوا تنظفوها انتم. تبارك الله راه الدار نقية وزوينه، تجيو تسكنوا ان شاء الله. واللي مهتمة تواصل معنا في الخاص ان شاء الله، ونعطيوها الرقم التليفون ونعطيوها الموقع. وبالنسبة كما كتشوفوا راه حنا الارضية راه صوبناها، شوف ما كاينش بحال هكا. وعندك هاد البلاصة هادي مهزوزة باش ما تصرفش باش الماء ما يوصلش. وعندك هنايا بالنسبة للروبيني، عندك روبيني كيتكب الماء عادي بحال هكا، وعندك الرشاشه اللي بغيتي يا دير السطل، حيت كاين اللي كيعوم بالسطل، كاين اللي كيدير بالرشاشه. الرشاشه يا تلصقيها هنايا يا تلصقيها هنا كما بغيتي. وهذا كما كتشوفي كابيني، تقدري تدخلي انت تدوشي، واحد اخر يدخل للافابو عادي. غادي نوريكم ان شاء الله المطبخ. المطبخ كما كتشوفوا ما دايرش فيه البلاكارات، مخليه كما كان، ولكن انا صبغته. نتوما ديروا بلاكارات على حسب الذوق ديالكم، ياك. بالنسبة هنا البالكون هذه درتها انايا potager كما غتشوفوا، غتكريوها بهذا ال potager اللي درتو اللي هو من العود ومن الرخام كما كتشوفوا، غتكريوها بهذا ال potager. شوفي البوطه حتى هي كاينه، غنخلي هاد البوطه الصغيرة. هذا راه ما كانش في هذا الشيء، راه ديال مولاتها، يعني راه هذا الشيء ماشي كان. والخامه هي الخامة، وهذا كما كتشوفوا راه هذا راه ما كانش. انا دايرة هذا الشرجم هذا وخليته شرجم بالحجم ديالو الاصلي، ما صغرتوش باش يبقى ديما التهويه في الكوزينة. وهذا ال chauffe-eau اللي كتشوفوا فيه غتكريوه بال chauffe-eau ديالو. لكن شوفوا هنايا البوطه حتى هي غنخليها. كما كتشوفوا انايا هذا هاد الشبيك اللي دايرة انا دايرة بهاد الطريقة هذه. كيتحل، يعني تقدري تحلية وتقدري تسديه. شوفي هنايا تقدري تستغلي هذا المكان، هاد المساحة هذه تستغلي فيها، تقدري ديروا شي شرخه ولا شي حاجة اللي غتسد لكم بحال هكا. عندكم في المطبخ غنوريكم دابا هي البلاكارات. هاد البلاكار وال potager من الشركة، يعني ما زدنا فيه حتى شي حاجة. ها هو كتشوفوا كما كان، وانتم راه انتم كتشوفوا، ولكن عملي ديري فيه كلشي. ها هو الاخر ال potager حتى هو شفتوه انتم متيسع من الداخل. هانتو كتشوفوا ال potager هو هذا، اللباب هو هذا. هانتو كتشوفوا السطل ديال الصباغه لان ها هو. والحمام والدوش ديالو تا هو خدام، الدوش ديالو. يعني كلشي ما كاينش مشكلة، غتلقاوها غتجيو غتفرشوا غتسكنوا. نسد الفيديو. كتشوفوا هنايا الجيفليكس كاين في الصالون وكاين حتى في ال coin. هانتو كاين الجيفليكس، وكاين في واحد الغرفة اخرى كاين جيفليكس. عاود نوريكم اللقطة ديال الباب. الباب راه في مولات الشقة راه دايرة الحديد، يعني sécurité للباب، ونيت كان اصلا كاين syndic وكاين مراقبة، ما تخافوا كاع من هذا المشكل. وها هو الباب، كلشي صباغه جديدة، كلشي ناضيه. هانتو عنده حتى هانتو الساروت، هانتو كاين هنايا في هذا الطابق étage الثاني، نسيت ما قلتش لكم راه étage الثاني، وكاين ربعه الشقق كيكونوا معزولين بجهة وحده، وكاين باب جماعة، وكاين واحد الباب كيجمعوا. دابا نوريه لكم. هانتو ها الشقة الامامية، ها هما هادو، وكاين ها هو الباب. هانتو هاد الباب اللي كيجمع الشقة هو هذا، شفتوا؟ تقدري تسورتيه وكتبقى هاد l'étage يعني. داير les sécurités، ها انتم كتشوفوا، وكاين الاضاءة في الدروج، ها انتم كيف كتشوفوا. ها وريناكم كلشي، ما خبينا عليكم حتى شي حاجة، بقى عليكم غير تواصلوا ان شاء الله ونتفاهموا باذن الله.